أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. وقال في مقام آخر: وكذلك أنزلناه قرآنا عربيا. صدق الله العظيم. وروي عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه أنه قال: تعلموا العربية فإنها من دينكم، وتعلموا الفرائض فإنها من دينكم. فيا مجتمعي الكرام، لا شك في هذا بأنني يستغل هذه الفرصة الذهبية لإلقاء الكلمة أمام حضراتكم في هذه البقعة المباركة المجتمعة. أريد الآن أن أبدأ بالكلمات التي تدور في خواطري، وهي التنبه حول أهمية اللغة العربية، لأن اللغة العربية لها منزلة مرموقة ومرتبة عالية، وتعليمها شرف عظيم وهدف جسيم، لأن الله تعالى شرف هذه اللغة وبين فضلها وشرفها فقال: بسم الله الرحمن الرحيم: إنه لتنزيل رب العالمين، نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين. فوصف الله تعالى اللغة العربية بالبيان الذي هو بمعنى الوضوح والفصاحة، لأن اللغة العربية أفصح اللغات لسانا، وأبلغها بيانا، وأحلاها نطقا، وأبرعها أسلوبا. وهذا الأمر غير خاطئ، لأن النبي صلى الله عليه وسلم حيث قال: أحب العرب لثلاث، لأني عربي، والقرآن عربي، وكلام أهل الجنة عربي. إن اللغة العربية ليست كسائر اللغات الرائجة في العالم، بل إنها لغة وعلم. وأما لغة فلأننا نتوصل بسببها مع الناس الذين يتحدثون باللغة العربية، وأما علم فلأننا ندخل بسببها إلى رحاب علوم القرآن والسنة الشريفة. فيا إخواني الكرام، أن اللغة العربية للقرآن والسنة الشريف بمنزلة المفتاح من البيت، فكما أن البيت لا يمكن الدخول فيه بغير مفتاح، فكذلك القرآن الكريم والسنة الشريفة لا يمكن الدخول فيه بدون اللغة العربية. ومن حاول أن يفتح الباب من غير بابه، وأراد أن يفتح الباب من غير مفتاحه، فقد أخطأ الطريق وأضل السبيل. فيا أيها الأعزاء، إن اللغة العربية ليست لسعي، بل تقتضي منكم قليلا من التراكيز والاهتمام.